السلام عليكم. في هذه الحلقة اللي غنشرح فيها les notions des bases de données et la modélisation. Les objectifs ديال la présentation: نعرفوا c'est quoi une base de données, ونعرفوا les supports de stockage, ونعرفوا c'est quoi un système de gestion de base de données SGBD, ونعرفوا comment modéliser les données. Donc c'est quoi une base de données? Une base de données, tout simplement, est un ensemble des informations organisées et interreliées. Ça veut dire des informations structurées ou عندهم علاقة مع بعضياتهم. Mais pour la création des informations ou bien la création des tableaux ou la manipulation des informations, يعني comment rechercher, insérer, modifier, supprimer, en général mettre à jour les informations, bien gérer les informations, غادي نحتاجو un système de gestion de base de données. Donc un système de gestion de base de données SGBD est un système qui permet de manipuler ou bien gérer les informations. كاين بزاف ديال الانواع ديال les SGBD tels que le MySQL, Oracle, Postgre, SQL Server, Microsoft Access, ainsi de suite. هذا فيما يخص la base de données. اما la modélisation des données باش نفهموها ناخذ هذا l'exemple. دونك كما كنعرفوا ان chaque organisation كتكون من ثلاثه ديال لي سيستيم: système de pilotage, système d'information et système opérant. Le système de pilotage هو le chef ديال l'organisation، هو اللي كيوضع الخطة ديال العمل، هو اللي كيوضع لا استراتيجي ديال المنظمة او بيان ديال المؤسسة. Le système d'information c'est l'ensemble des éléments participant à la diffusion des informations في هاد l'organisation هادي. اللي كيهمنا حنا في هاد لي سيستيم هادو هو لو سيستيم دانفورماسيون. لي سيستيم دانفورماسيون حيت هاد لو سيستيم تما فين كاينين لي زانفورماسيون، وهاد لي زانفورماسيون هما مهمين وضروريين بالنسبه لو سيستيم دو بيلوتاج، لان لانفورماسيون كتعاون هاد لو سيستيم هذا في لا بروندر دو لا ديسيزيون، يعني في اخذ القرار. لي زانفورماسيون او سان دو سيستيم دو لانفورماسيون ممكن نلقاوها في دي بابي، ممكن نلقاوها في دي دوكيمون، ممكن نلقاوها في لي سيبور انفورماتيك. مي هاد لي زانفورماسيون هادو ماشي بالضروره كيكونوا منظمين، ماشي بالضروره كيكون لاكسي ليهم سريع، خاصهم لورغانيزاسيون في اون باز دو دوني. لو باساج من دي زانفورماسيون في هاد لي سيبور هادو اون باز دو دوني اورغانيزي كيتم بجوج طرق: اما à travers la modélisation ou bien à travers la normalisation. D'une autre manière, يعني la création ديال la base de données كيجي من بعد la modélisation ديال هاد les informations هادو. باش نديرو la modélisation كاينين des méthodes telles que la méthode Meurize. La méthode Meurize est une méthode de conception et de développement des systèmes d'information. وهي اللي فيها les démarches وفيها les étapes de la modélisation. يعني أن la méthode Meurize كتعاوننا في la modélisation des données. Pourquoi on a besoin de modéliser les informations? باش نفهمو le rôle de la modélisation ناخدو هاد l'exemple. هذا un tableau ديال une société اللي كتبيع لي فواتور. يعني كنخدمو بهاد الطريقه، كل مره واحد لو كليون كيشري واحد لا فواتور كنكتبوا ليه لي زانفورماسيون وكنكتبوا حتى لا فواتور ولي زانفورماسيون ديالها. دونك الا لاحظنا من خلال هاد المثال ان بار اكزومبل لو كليون امين فين ما جا كيشري شي طوموبيل كنكتبوا ليه لي زانفورماسيون ديالو كاملين. يعني امين فين ما جا كيشري شي طوموبيل خاصني نسيزي ليه لي زانفورماسيون ديالو كاملين وحتى لي زانفورماسيون كاملين ديال لا فواتور. وهنا كيطرح ليا واحد الاشكاليه، واحد المشكل، هو لا غودوندونس دي دوني. يعني كيولي عندي التكرار ديال المعلومات في نفس لا طابل. هذا مشكل اخر ان امين الى سيزيتو بار اكزومبل مثلا 100 مره وغلط ليه في لا دات دو نيسونس بار اكزومبل، يعني خصني نعاود نصحح ليه لا دات دو نيسونس 100 مره في هاد لا طابل. ولا
نخلي هادوك لي دات دو نيسونس ونكتب ليه لا دات دو نيسونس كوريكت. وهنا كيتطرح ليا واحد المشكل هو لانكويرونس دي دوني. يعني عندي جوج المشاكل في هاد الحاله هادي، عندي لا غودوندونس دي دوني تكرار المعلومات، وعندي لانكويرونس دي دوني يعني عدم الانسجام ما بين المعطيات في نفس لا طابل. بور ايفيتي هاد لي بروبليم، باش ما يكونوش عندي هاد المشاكل هادي، كنلجأ لما يسمى بلا موديليزاسيون. يعني كنديكوبي هاد لا طابل ابخي لا موديليزاسيون، كنحول هاد لي دوني لدي موديل. يعني طابلو هاد لا طابل غادي تحول 3 ديال لي طابل اخرين، ومن بعد في هاد لا بريزونطاسيون غنشوفو كيفاش كتتم هاد العمليه. وهاد لو باساج من هادوك لي زانفورماسيون لي نون اورغانيزي ou bien non modélisées, des informations bien organisées et interreliées et modélisées. Donc, في la méthode Meurize, كنحول les informations كما قلنا لدي موديل. كاين دي موديل conceptuels وكاين دي موديل organisationnels وكاين دي موديل لوجيك وكاين دي موديل فيزيك. في هذه الحلقة غادي نركزوا على جوج ديال لي موديل اللي هما مهمين، لو موديل كونسيبسيال دي دوني MCD و لو موديل لوجيك دو دوني. وغنشوفوا كومون باسي من ال MCD ل MLD. دونك نبداو بلو موديل كونسيبسيال دي دوني ال MCD. pour créer un MCD ضروري نحدد سكون نابيل لي زونتيتي، لي زيدونتيفيون، لي بروبريتي، لي زاسوسياسيون اي لي كارديناليتي، باش في الاخر نحصل على هاد الشيما هادي اللي فيها اونتيتي 1 اي اونتيتي 2 و لاسوسياسيون باردون ما بين لي زونتيتي اي لي كارديناليتي. هادو ان كوبل ديال دو فالور تيكون في واحد الكوتي اي لوتر كوتي. باش نفهمو مزيان الام سي دي ناخدو هاد ليكزامبل. ليكزامبل اللي عندنا هو نفس لا سوسيتي اللي كتبيع لي فواتور. دونك عندنا لو كليون اللي كيتميز مجموعه ديال لي زانفورماسيون ديال الخصائص، اي لا فواتور اللي كتميز حتى هي بمجموعه ديال الخصائص. دونك ندوزو لا كرياسيون ديال ام سي دي. دونك اول حاجه كنصاوبو في الام سي دي قلنا هي لي زونتيتي. دونك عندنا لونتيتي كليون اي لونتيتي فواتور، اي ابري كنحطو لي زيدونتيفيون. عندنا ليدونتيفيون كود كليون في كليون اي ليماتريكولاسيون في لونتيتي فواتور. اي ابري كيجيو لي بروبريتي. شاك اونتيتي عندها دي بروبريتي ديالها. باغ اكزومبل في الكليون عندنا لو نون برينون ادريس نيميرو التليفون الى اخره. وفي لا فواتور عندنا ليماتريكولاسيون لا مارك لو تيب، نقدروا نزيدوا البري، نقدروا نزيدوا كونتيتي الى اخره. من بعد كنحط لي كارديناليتي. شنو هما لي كارديناليتي؟ قلنا هما داك الكوبل ديال دو فالور، واحد كيمثلنا لا فالور مينيمال والاخر لا فالور ماكسيمال. باغ اكزومبل من لو كوتي ديال الكليون كنطرح واحد السؤال، تنقول هاد لو كليون شحال يقدر يكون شرا من طوموبيل او بيان شحال من فواتور مينيموم. غنقول بان هاد الكليون يقدر يجي نسجلوه ما يشريش لا فواتور يعني صفر، ويقدر يشري بليزيور فواتور يعني بزاف ديال لي فواتور. داكشي كنديرو ان. في لوطر كوتي كنطرح سؤال اخر، تنقول لا فواتور شاك فواتور شحال يقدر يكون عندها من الكليون؟ مينيموم واحد والماكسيموم واحد. يعني لا فواتور كيشريها ان كليون مينيموم اما ماكسيموم. وبالتالي كنحصل على هاد الشيما هادي كتسمى شيما ام سي دي. وهاد الشيما ما كافياش باش نمشي لان اس جي بي دي. ان اس جي بي دي باغ اكزومبل لاكسيس مثلا ونكري لي طابلو. يعني خاصني ندوز من الام سي دي لام ال دي، عاد ديك الساعه ممكن نمشي ل جي بي دي ونكري لا باز دو دوني ديالي. دونك سي كوا ان ام ال دي؟ لو موديل لوجيك دي دوني est une représentation graphique حتى هي بحال الام سي دي basée sur le schéma MCD. يعني le MLD se fait à travers le MCD. Et la création du MLD oblige à respecter un ensemble de règles nommées les règles de passage. يعني لو باساج من الام سي دي للام دي كيتم عبر احترام مجموعه من القواعد والخصائص. دونك لا ريغل نيميرو 1، هاد القاعده شنو كتقول؟
toutes les associations binaires de type xn et x1, l'identifiant de l'entité avec la cardinalité x1 reçoit l'identifiant de l'entité xn. Par exemple, يعني في هذه الحالة هذه عندي entité x et entité y. L'entité x a la cardinalité 0,1 et l'entité y a la cardinalité 1,1. Donc l'entité y غادي تستقبل l'identifiant ديال l'entité x. ناخدو مثال آخر. عندنا l'entité client et l'entité voiture. Chaque client قلنا يقدر يشري minimum 0 voiture ولا n voiture. وشاك فواتور كيشريها ان كليون مينيموم اي ماكسيموم. اذا حسب القاعده اللي عند لونتيتي اللي عندها لا كارديناليتي اكس 1 اللي هي فواتور غادي تستقبل في الام ال دي ليدونتيفيون ديال لونتيتي اللي عندها اكس ان. لا ريغل نيميرو 2 اش كتقول؟ Les associations binaires de type xn et xn deviennent une entité supplémentaire comportant les identifiants de deux autres entités. هاد القاعدة كتقول أن إلا كانوا عندنا جوج ديال لي زونتيتي، وحدة عندها كارديناليتي اكس ان وأخرى عندها كارديناليتي اكس ان، لاسوسياسيون اللي بيناتهم كتحول لإنونتيتي سيبلومونتير. ناخدو ليكزامبل سويفون. عندنا لونتيتي اكس اي لونتيتي ايغريك. لونتيتي اكس عندها لا كارديناليتي 1 n. L'entité Y عندها la cardinalité 0 n. Donc في ال MLD l'association va disparaître ou غادي تحول une entité supplémentaire qui reçoit les identifiants ديال les autres entités. يعني غتاخد IDX et IDY. نفس l'exemple اللي شفنا من قبل، مي غادي نزيدو عليه أن chaque voiture عندها علاقة ب ان دو في. يعني كل فواتور ممكن يكون عندها 0 دو في، يقدر يكون عندها ان دو في، وشاك دو في يقدر يكون مرتبط بإن فواتور، يقدر يكون مرتبط بان فواتور. دونك في هذه الحالة الام ال دي غادي يكون كومسا، يعني لاسوسياسيون انتر دو في فواتور تحولت لإنونتيتي سيبلومونتير اللي خدات لي زيدونتيفيون ديال لي زوتر زونتيتي، يعني portée خدات immatriculation خدات numéro de vie. ou l'association entre client et voiture، كود كليون مشى عند لونتيتي فواتور كما شفنا في المثال السابق. لا ريغل 3 toute association ternaire، يعني جميع العلاقات الثلاثية de type xn se transforme en une entité supplémentaire qui comporte comme identifiant les identifiants de toutes les autres entités. بمعنى أن هذه القاعدة كتقول أن جميع العلاقات الثلاثية، يعني ثلاثة ديال لي زونتيتي بيناتهم une seule association de type xn، هاد l'association كتحول l'identité supplémentaire، وهذيك l'entité comporte les identifiants ديال les entités بثلاثة. par exemple إلا كانت عندنا le schéma MCD suivant comme ça، يعني l'entité X و l'entité Y و l'entité Z كلهم عندهم نفس l'association و les cardinalités XN XN XN، يعني 1 N 0 N 0 N. دونك كنقولوا XN كيلكو سوا X، يقدر يكون 0 يقدر يكون 1. دونك في الام ال دي هذيك l'association غادي تحول l'identité supplémentaire اللي كتستقبل لي زيدونتيفيون ديال لي زوتر زونتيتي اي دي اكس اي دي ايغريك اي دي زد. هذا مثال اخر، مثلا chaque prof enseigne une matière في واحد لا كلاس. دونك الماتيير والكلاس والبروف عندهم نفس l'association اللي هي enseigner، و لي كارديناليتي 1 n 1 n 1 n، ça veut dire xn xn xn. دونك حسب القاعده ان هذيك لونتيتي هذيك l'association enseignée غادا تحول une entité supplémentaire qui reçoit les trois entités ou bien les trois identifiants ديال
les autres entités. و MLD ممكن نكتبوه على شكل des entités, ممكن نكتبوه على شكل linéaire بحال هكا خطي. Donc l'entité anciennée comporte les identifiants ديال les autres entités. La règle numéro 4. هاد القاعدة كتقول toute association de type 0,1 et 1,1, l'identifiant de l'entité à cardinalité 0,1 devient une clé étrangère de l'entité à la cardinalité 1,1. Par exemple, soit le MCD suivant. Il a كان عندنا جوج ديال لي زونتيتي, entité X ou entité Y, بيناتهم واحد l'association وبيناتهم les cardinalités 0,1 ou 1,1. في ال MLD l'entité اللي عندها 1,1 كتستقبل l'identifiant ديال l'entité اللي عندها 0,1. La règle numéro 5. La règle numéro 5 dit que toute association de type 0,1 et 0,1, l'identifiant d'une entité devient une clé étrangère de l'autre. Par exemple, il y a le MCD suivant, يعني l'entité X عندها association مع l'entité Y, où les cardinalités هما 0,1 0,1. Le MLD sera comme suit. L'entité X كتستقبل l'identifiant ديال l'entité Y, ou là l'entité Y كتستقبل l'identifiant ديال l'entité X.